كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نوريكم طريقه تحضير كيكه ديال عيد الميلاد. كتجي كيكه رائعه وزوينه، المذاق رائع. وما نطولش عليكم، ندوزو المقادير. عندنا 5 ديال البيضات، عندي هنا 6 المعالق ديال سكر سنيده، السكر كيبقى على حسب الذوق. عندي هنا 2 معالق كبار ديال الكاكاو، عندي 1 فاني، عندي 8 المعالق ديال الدقيق. هنا كتلاحظوا راه ما عندناش الزيت، ما كدارش فيها الزيت وما كدارش فيها الخمارات، الخميره حمراء ما كدارش. بالنسبه للتزيين عندي هنا كريم شانتيي، عندي هنا نكهه ديال النوغا، ممكن تجيبوا نكهه الكراميل، نكهه القهوه، على حسب النكهه اللي عندكم. عندي هنا قهوه سريعه الذوبان، هذه غادي نزين بها. هنا عندي واحد العلبه ديال براليني، راه كتمشيو عندكم مالين الحلويات اللي كيبيعوا داكشي الحلويات، قولوا عطيني براليني كيعطيك هذا. وكنزينو برقائق اللوز، و على حسب الا عندكم اللوز ولا كاوكاو، على حسب شنو عندكم. دابا غادي الكاسرونه سخنت فيها الماء مزيان. غادي ندير حمام مريم بحال هكا كيف ما كتشوفوا. غادي ندير البيض، عندنا 5 ديال البيضات. غادي ندير واحد ساشي ديال الفانيلا 8 غرام. غندير ديك سنيده، غندير انا ما غاديش نكثر بزاف. غندير واحد القبيصه ديال الملحه، قبيصه ديال الملحه غير هكا. ودابا غادي نحتاجو الضرب الكهربائي، نضربو مزيان داك البيض كما كتشوفوا. كنخلطو مزيان حتى داك البيض كيطلع. هنايا كنبقاو كنطلعو كنضربو في داك البيض مع سنيده والفاني كيف ما كتشوفوا شي 5 دقائق، وحنا كنضربو فيه حتى كيولي بحال هكا طالع النيت صافي. دابا غادي نحيد حمام مريم وغادي ندوزو. هنا قلنا عندنا 8 المعالق ديال الدقيق. هنايا قبيله قلت لكم بلي راه ما كدارش فيها الخميره، ولكن اللي بغى يدير شويه ديال الخميره يديرها ماشي مشكل. انا غادي ندير شويه. دابا غادي نبداو ندوزو الخليط، نديرو الطحين. نغربلوه كما كتشوفوا كيبقى مكور شويه. 8 معالق كبار. غادي نزيد شويه الخميره، نصف خميره الحلويات، كيبقى اختيار، بغيتي ديروها ماشي مشكل، ما بغيتوش بلاش. هنا عندنا الكاكاو 2 معالق كبار. صافي. ودابا غادي تشوفوا راه ما غاديش نخلطنيش، غنبقى غير نحاول داك الطحين ندخلو وسط داك البيض غير هكا. شفتوا باش ما يذوبش لينا داك البيض. هنا بدينا كنخلط غير بشويه، غير حتى ندمج ليا داكشي كامل. دابا عندي واحد الصفيحه درت فيها ورق
المطبخ. هاني درت فيها ورق المطبخ. غادي نكب دابا هاد الخليط هنا. انا وزعتها كامله على ديك الصفيحه. كنحاولوا نساويوها باش يكون عندهم نفس الارتفاع، نفس هذا، ماشي تجي جهه طالعه وجهه نازله. وراني سخنت الفران قبيله، غادي ندخلوها الفران يكون سخون. غادي نديروها على درجه حراره 180 لمده 10 دقائق. صافي 10 دقائق تبقاو تطلعوا عليها والعافيه تكون مهيله. ها هو الجيواز بعد ما وجد كيف ما كتشوفوا. راني حيدتو من داك الورق. واللي عنده شي اطار يقطع على حسب الاطار اللي عنده. انا قطعت على حسب هذا الاطار هذا كيف ما كتشوفوا. هنا ما كفاتنيش باش نقطع ثاني اطار اخر، مربع اخر. شديت غير حاولت نلصق بين القطع اللي بقاو ليا. مثلا عندي هاد الجوج هكا زدت هادو هكا الشناب. شتي صافي راه هاد العيوب ما غاديش يجيو باينين، حيت غادي يتقادوا بلا كريم. دابا هنايا غادي نسقيوها قهوه سريعه الذوبان. نحاولوا نسقيوها مزيان باش كتجينا رطبه. دابا غادي ندوزو للكريمه. بالنسبه للكريمه عندي هذا شريت كريم شانتيي، كاس د العنبه بارد، يكون ديال الحليب يكون بارد ماشي دافي، ولا بارد يكون بارد نيت. وعندي هنا النكهه ديال النوغا، ممكن نديروا نكهه الكراميل ولا ديال القهوه. صافي غادي ندوزو نوريكم الطريقه كيفاش. غادي نكبوا المحتوى ديال داك الساشي هنا. غادي نزيدو عليه كاس ديال الحليب بارد. غادي نزيد داك النكهه ديال النوغا اللي عندي. انا غادي ندير 2 المعالق صغار هكا. صافي ودابا غادي ندوزو نخدمو. صافي ها هي الكريمه ديالي طلعت، شفتوها. دابا غادي نحطها في المجمد بما نقاد حاجه اخرى. صافي غادي نديرها دابا في الفريغو. المهم هاد الكريمه باش كتبقى هكا واقفه خاصها ضروري تكون في بلاصه بارده. داك الجينواز ديالي سقيته مزيان بالقهوه كما كتشوفوا. ها هو ولا رطب حيت راه كيكون ناشف، خصو يتسقى مزيان. وسقيت حتى هاد الطريفات اللي عندي هنا كلشي سقيته. دابا غادي ندوزو لواحد الطبقه غادي نديروها كتجي هي اللي كتعطينا ديك القرمشه في الكيك ديالنا. هنا دوبت 60 غرام ديال الشوكولاط اسود كيف ما كتشوفوا. هنا عندي قطعت اللوز، قرقاع، المهم الفواكه الجافه اللي عندكم قطعوها، ولا ممكن تكتفيو الا عندكم غير كاوكاو. المهم داكشي يكون حمروه. وعندي هنا رقائق فيوتين راه كيتباعوا الحلويات، وداك البراليني راه كنحتاجوه هنايا. صافي غادي نزيد فواكه جافه نكبهم هنا. الا ما عندكمش اللوز ولا القرقاع ممكن تكتفيو فقط بكاوكاو يكون محمر ومهرمش. غادي نزيد هذا فيوتين، وغادي نزيد العلبه هذه 60 غرام
ديال براليني. صافي وغادي نبدا نخلط. صافي انا درتو في التبسيط باش نصلح ليا نحركو مزيان. هاني تحرك مزيان. دابا غادي ندوزو للمونطاج ديال الكيكه. غادي نحاول ندير شويه كريم شونتيي. هاني درت الطبقه الاولى ديال الشونتيي. دابا غادي ندوزو ديك الطبقه الثانيه اللي هي هاد الطبقه مقرمشه. غادي نحاول نديرو كامل. صافي هاني وزعت داك الطبقه المقرمشه كامله. دابا غادي نزيد طبقه ديال جينواز. دابا غادي ندير الطبقه الاخرى ديال الكريمه. هكا صافي صافي كنحاول نقاد شويه بشويه. هنا غادي ندوزو للطبقه ديال الكلاصاج اللي كيجي من الفوق. عندي هنا واحد 2 وريقات ديال الجيلاتين راني درتهم في الماء سخون. عندي هنا 3 ديال المعالق كبار ديال الكاكاو. عندي غادي ندير معلقه كبيره ديال الزبده، كاس ديال الحليب. وهنا راه درت داك الجيلاتين درتو في كاس، نص كاس ديال الماء دافي ديال الماء سخون. وبالنسبه للسكر كيبقى اختيار، بغيتي تزيدو سكر كلاص زيدوه، ما بغيتوش بلاش. انا ما غاديش نزيدو. غادي نديرو فوق نار هادئه هكا. معلقه ديال الزبده تكون بحال هكا. ونحاولوا ندوبوها. هاني غادي ندوب دابا الزبده هي اول حاجه. من موراها غادي نزيد عليها داك الكاس ديال الحليب، وغادي نزيد داك الكاكاو، ونحاول نخلط بالدراب. غادي نزيدو الكاس ديال الحليب، اما كاس الحليب اما كاس ديال القشده الطريه اللي عندكم. دابا غادي نزيد داك الكاكاو. نحاول نغربلو باش ما يبقاو لياش دوك الكويورات. هنا عندنا 3 د المعالق كبار ديال الكاكاو، هذاك المر. صافي ونبداو نخلطو مزيان حتى يدخل لينا داك الكاكاو في الحليب. هنا غادي نزيد، هادشي كيبقى اختياري، غادي نزيد واحد النقيطه ديال النكهه ديال هنا. عاد غادي نزيدو داك الجيلاتين. نخلطو مزيان وغادي نخليوه يبرد شويه. غنطفيو عليه العافيه ونخليوه يبرد شويه باش يصاح لينا شويه بداك الجيلاتين. ديك الكيكه صوبتها كامله، لبستها بداك الكريم شانتيي.
دابا غادي ندير فوق هذاك الكلاصاج اللي وريتكم، ها هو درتها فوق واحد الشبكه. علاش خويت هكا؟ باش نحاول ما نديرش بالمعلقه. ها هي من بعد ما درت ليها الزين. المهم كل واحد على حساب الزين اللي بغى. انا درت هاد الزين هذا، كنتمنى تجربوها، غادي تعجبكم بزاف. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.